أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. رب زدني علما. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم إله جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وإله إبراهيم وإسماعيل وإسحاق عافني ولا تسلطن أحدا من خلقك على بشيء لا طاقة لي به. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله. سبحان الوكيل الكفيل. لا إله إلا الله. سبحان الجبار المتكبر. لا إله إلا الله. سبحان رب العالمين. لا إله إلا الله. سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله. سبحان المالك اليوم الدين. لا إله إلا الله. سبحان الخلاق العليم. لا إله إلا الله. سبحان رب السماوات والأرض. لا إله إلا الله. سبحان رب العرش العظيم. لا إله إلا الله. سبحان رب العرش العظيم. لا إله إلا الله. سبحان رب العرش الكريم. لا إله إلا الله. سبحان العرش المجيد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله. سبحان العزيز الحكيم. لا إله إلا الله. سبحان العزيز الكريم. لا إله إلا الله. سبحان العزيز الرحمن. لا إله إلا الله. سبحان العزيز الرحيم. لا إله إلا الله. سبحان السميع البصير. لا إله إلا الله. سبحان العزيز القدير. لا إله إلا الله. سبحان العزيز العليم. لا إله إلا الله. سبحان اللطيف الخبير. إن ربي لطيف لما يشاء.
العليم الحكيم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير. لا إله إلا الله سبحان الحق المبين. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان ربي العظيم. لا إله إلا الله سبحان ربي الأعلى. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان القدوس السبوح. لا إله إلا الله سبحان السلام المؤمن. لا إله إلا الله سبحان المهيمن. لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده. الله حسبي ربي مربي. لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي. لا إله إلا الله سبحان السلام الشافي. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا شافي يا سلام. أني مغلوب فانتصر يا قوي العزيز. لا إله إلا الله سبحان القوي العزيز. لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا الله سبحان العزيز الحفيظ. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. بسم الله وبالله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. يا حي يا قيوم سبحان الملك القدوس رب الملائكة والروح. جللت السماوات والأرض بالعزة والجبروت. لا إله
إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا الله سبحان الحميد المجيد. لا إله إلا الله سبحان العزيز الحميد. لا إله إلا الله سبحان الغني الحميد. لا إله إلا الله سبحان الغني المغني. لا سبحان الحنان المنان. لا إله إلا الله سبحان العزيز الودود. لا إله إلا الله سبحان العزيز الودود. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق. لا سبحان العزيز المحصي. لا إله إلا الله سبحان البر الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد وإلهكم إله واحد. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان العلي العظيم. لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. لا إله إلا الله سبحان التواب الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الستار العيوب. لا إله إلا الله سبحان الستار الغفار. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا
فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله سبحان العزيز المعز. لا إله إلا الله سبحان ذو الجلال والإكرام. لا إله إلا الله سبحان ذي الفضل العظيم. لا إله إلا الله سبحان ذي القوة المتين. لا إله إلا الله سبحان ذي الملك والملكوت. لا إله إلا الله سبحان ذي العزة والعظمة. لا إله إلا الله سبحان ذي الغيبة والقدرة. لا إله إلا الله سبحان ذي الكبرياء والجبروت. لا إله إلا الله سبحان المالك الملك. لا إله إلا الله سبحان الملك المقصود. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان القدوس السبوح. لا إله إلا الله سبحان رب الملائكة والروح. لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم. لا إله إلا الله سبحان الأول الآخر. لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن. لا إله إلا الله سبحان المقلب القلوب. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. لا إله إلا الله سبحان البديع العجائب. يا بديع العجائب بالخير يا بديع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان القاضي الحاجات. لا إله إلا الله سبحان المسبب الأسباب. لا إله إلا الله سبحان المجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا الله سبحان الغياث المستغيثين. يا غياث المستغيثين أغثني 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 يا إلهي إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. رب زدني علما. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم إله جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وإله إبراهيم وإسماعيل وإسحاق عافني ولا تسلطن أحدا من خلقك على بشيء لا طاقة لي به. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله. سبحان الوكيل الكفيل. لا إله إلا الله. سبحان الجبار المتكبر. لا إله إلا الله. سبحان رب العالمين. لا إله إلا الله. سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله. سبحان المالك اليوم الدين. لا إله إلا الله. سبحان الخلاق العليم. لا إله إلا الله. سبحان رب السماوات والأرض. لا إله إلا الله. سبحان رب العرش العظيم. لا إله إلا الله. سبحان رب العرش العظيم. لا إله إلا الله. سبحان رب العرش الكريم. لا إله إلا الله. سبحان العرش المجيد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله. سبحان العزيز الحكيم. لا إله إلا الله. سبحان العزيز الكريم. لا إله إلا الله. سبحان العزيز الرحمن. لا إله إلا الله. سبحان العزيز الرحيم. لا إله إلا الله. سبحان السميع البصير. لا إله إلا الله. سبحان العزيز القدير. لا إله إلا الله. سبحان العزيز العليم. لا إله إلا الله. سبحان اللطيف الخبير. إن ربي لطيف لما يشاء.
إنه هو العليم الحكيم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير. لا إله إلا الله سبحان الحق المبين. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان ربي العظيم. لا إله إلا الله سبحان ربي الأعلى. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان القدوس السبوح. لا إله إلا الله سبحان السلام المؤمن. لا إله إلا الله سبحان المهيمن. لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده. الله حسبي ربي مربي. لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي. لا إله إلا الله سبحان السلام الشافي. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا شافي يا سلام. أني مغلوب فانتصر يا قوي العزيز. لا إله إلا الله سبحان القوي العزيز. لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا الله سبحان العزيز الحفيظ. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. بسم الله وبالله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. يا حي يا قيوم سبحان الملك القدوس رب الملائكة والروح. جللت السماوات والأرض بالعزة والجبروت.
لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا الله سبحان الحميد المجيد. لا إله إلا الله سبحان العزيز الحميد. لا إله إلا الله سبحان الغني الحميد. لا إله إلا الله سبحان الغني المغني. لا سبحان الحنان المنان. لا إله إلا الله سبحان العزيز الودود. لا إله إلا الله سبحان العزيز الودود. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق. لا سبحان العزيز المحصي. لا إله إلا الله سبحان البر الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد. وإلهكم إله واحد. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان العلي العظيم. لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. لا إله إلا الله سبحان التواب الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الستار العيوب. لا إله إلا الله سبحان الستار الغفار. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا ولا
القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله سبحان العزيز المعز. لا إله إلا الله سبحان ذو الجلال والإكرام. لا إله إلا الله سبحان ذي الفضل العظيم. لا إله إلا الله سبحان ذي القوة المتين. لا إله إلا الله سبحان ذي الملك والملكوت. لا إله إلا الله سبحان ذي العزة والعظمة. لا إله إلا الله سبحان ذي الغيبة والقدرة. لا إله إلا الله سبحان ذي الكبرياء والجبروت. لا إله إلا الله سبحان المالك الملك. لا إله إلا الله سبحان الملك المقصود. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان القدوس السبوح. لا إله إلا الله سبحان رب الملائكة والروح. لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم. لا إله إلا الله سبحان الأول الآخر. لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن. لا إله إلا الله سبحان المقلب القلوب. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. لا إله إلا الله سبحان البديع العجائب. يا بديع العجائب بالخير يا بديع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان القاضي الحاجات. لا إله إلا الله سبحان المسبب الأسباب. لا إله إلا الله سبحان المجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا الله سبحان الغياث المستغيثين. يا غياث المستغيثين أغثني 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 يا إلهي إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.